اهلا البنات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مساء النور. الوقت اللي تشوفوا la vidéo تاعي تكونوا متهنيين ومطمئنين. جيت نشارك معكم يوم من يومياتي في العطلة الصيفية، كيفاش راني نجوز معها روتين متنوع ما شاء الله، كوزينه جديدة ودار جديدة كيما شفتوا. اروح نشارك معكم يوم من يومياتي الصيفية. ما تبخلونيش j'aime، اشتراك في القناة الى ما كنتيش مشتركة. اهلا وسهلا بك في يوميات ام رؤيا. البنات كما راكم تشوفوا يا خياتي العزاز، النهارات راها مسخونين الحمد لله، اللهم اجرنا من نار جهنم. كما نقولوا c'est normal، الصيف هذا هي الشتا يدي حقه والصيف يدي حقه وهي رايحة. ان شاء الله ربي قدرنا هذا مكان نقصروا مع بعضنا اليوم قصره حلوة ان شاء الله، وماذا بيا تشاركوني في التعليقات. قلت لكم كما شفتوا في الصورة المصغرة، دار جديدة وكوزينة جديدة، bien sûr روتين جديد متنوع. هنا حكمت فنجان قهوة كحل، طلعت راسي bien bien bien. هذه كانت الصبيحة هكذا، ومن بعد تيك راني نبروغرامي في روحي. حكمت التليفون وقصرت مع يما، واش راكي ça va منا، واش الاحوال، السخانه ما راكيش تباني. صراحة ما نروحش بزاف لدارنا، و pourtant دارنا قريب ليا بزاف، كيما نقولوا مشيه 10 دقائق بالطوموبيل، mais الدنيا راهي تدينا وخلاص، الله المستعان وربي يسمح لنا من الوالدين. هذا ما كان. كيما راكم تشوفوا قررت اني نروح لدارنا وجيت نشارك معكم يوم من يومياتي الصيفية في بيت اهلي، في مطبخ امي. علاش قلت لكم دار جديدة وكوزينه جديدة يا البنات. الامانة الام تاعي وحيده، غير هي وخويا العازب، والاب تاعي bien sûr. كيما نقولوا كاين خويا واحد يسكن شوية بعيد عليها وواحد قريب ماشي بعيد بزاف. وكي نحب كي نروح لدارنا نحب نخدم والديا بواش قدرت. للامانة كيما نقول لك صح هي ما تقدرش تخدم كلش كلش وحدها، بصح الله يبارك تقضي تشري توجد les produits، كل شيء منظم في الدار. كي نروحو نلقاو كل حاجة. هذا يوم من يوميات. حكمت هكذايا الصبيحه، شربنا قهوة في برد الحال، عندنا la cour، شجرة تاع القارص. ما صورتش كل شيء يا البنات، في الاخير صورت شوية هكذا كيفاش زرزقنا la cour وسيقتها والحشاوش هاكم تعرفوا. قلت لكم انايا راني هنايا، شربنا القهوة وراني مازال ما قررناش واش نديرو فطور هذا النهار. رانا نقي في الكوزينة، bien sûr نحب نجوز على ال faïence، نحب نجوز كامل يا البنات الدار، نحب نرجعها تبرق. جوزت لها على ال micro-ondes، مسحت ال four، كلشي كلشي بحكم عندها كاين la javel، كاين الايزيس، الاوم، كاين كل خير. المهم اليدين برك والصحة والوالدين كيكونوا ماشي. انا الامانة خياتي والديا صغار برك، كيما نقولوا الحمد لله الصحة عطبتهم، الصحة قليله، sinon في l'âge الله يبارك صغار في l'âge. ربي يخلينا صحيحتنا ونخدموا بها حبابنا. قولوا لي نتوما رحتوا لدار الوالدين ما رحتوش؟ تخلوهم حتى يتوحشوكم يحوسوا عليكم، ولا تقولوا خلوني سخانه وما نروحش والدراري وتنانا والحكايات؟ والله غير اللي عندها ماليها وتقدر تروح غير تروح، واللي بعيدة ان شاء الله ربي يقرب المسافات بيناتكم. وزيد بزيادة راه التليفون، راهي الانترنت، تقدروا كما نقولوا تتحاكوا مع بعضكم. كاين ناس نعرفهم، كاين وحده نعرفها ماليها في الصحراء في اليزي، كاين بزاف بنات نعرفهم ولا غير ماليهم بعاد. انا ماليه ماشي بعيد عليا، نسكنوا كما نقولوا ولاية واحدة، ماشي بعاد، نروح الوقت اللي نحب. برك خطرات شغل نتعاند شوية مع اليوتيوب، نحط لكم كل يوم، تصيبوني نحقر ما نروحش. بصح كي نروح لا لا نفرحهم، نخبز، نطيب، نقي، ربي يقدرني وربي يعطيني صحتي. انتم تانيك شاركوني كيفاش ديروا كي تروحوا لدار والديكم، تخبزوا ما تخبزوش، تفحفحوا الحالة. لهنا راني غير مع الكوزينة، الله الله فحفحتها لها، درت لها تنظيف عميق للكوزينه. ويدخل الاب تاعي كما راكم تشوفوا صندوق حار، صندوق فلفل حلو طرشي، ومن بعد تيك شوية حتى زاد جاب واحد اخر، زوج صنادق طرشي وواحد حار وواحد بصل. نقول لكم ما شراهمش البنات اللي يشوفوني كي نصور هكذا الخضرة، وقلت لكم هذاك النهار العوله تاع الشتا كيما صورت الخضرة في داري، الطرشي طوماطيش والحار، قالوا لي واش بيكي هبلتي العوله راه كلش غالي. على بالي الغلا المعيشة الله المستعان، بصح حنايا حباب ربي يمدونا باطل بحكم نسكنوا في منطقة ريفيه. اي والله هذه معلومة جديدة ما عرفتوهاش على ام رؤيا. نسكن في منطقة ريفيه، يعرفوا الاب تاعي ويحبوه، ويا عمي فلان روح تدي الطرشي، يا عمي فلان روح تدي الطوماطيش les fraises. الحق الحمد لله وكثر خير الحباب. على هذاك دائما تصيبوا عندي الخضرة بزيادة ولا les fruits، وندير المعجون وهكذا، parce que علاه يمدونا. ومن بعد الام تاعي تقسم معايا parce que انايا قريبه ليها، تقول لهم ادوا لاختكم شوية. وهنايا كيما جاب الصندوق الاول بصل وحار وطرشي، قلت لها يا يما نعيطوا لاختي، واختي تسكن في بوسماعيل مش تاني في تيبازا، ماهيش بعيدة بزاف بزاف. mais قلت لها نقول لك en cas راجلها يكون جايز الطريق. سبحان الله، يقول لك كلمة يقولها ملك وكلمه يقولها الشيطان. انا هدرتها برك، قلت لها ولا غير تحب الطرشي هي ودير الحميس. عيطت لها يما على النية، قالت لها والله غير راهو جايز عليكم. يا دالها واش كتب ربي. نهار الطرشي والتفحفيح كيما راكم تشوفوا. بعد قررت هنايا شويت لي الام تاعي، قلت لها روحي نتيا شوي فلفل ونديرو تشكشوكه حارة الله الله. وانايا برت الدار من ال A ل Z، دارنا كبيرة الله يبارك، وعندنا الفيروندات، عندنا la cour، عندنا كل شيء من التسعة على بها ما تقدر لهاش امي وحدها. ايا لهنا فحفحت لها كاع la chambre تاعها، خرجت لها كاع، خليت لها المضربه عريانه، ومسحت الزجاج بهذا الشيفون. هذو ما نديروهم مشوار ونديروهم شيفون، ما يطلقوش هذاك الشعر. يعجبوني هذا الانواع من السرابات الصغار. تقدري تمسحي به كل شيء، الغبرة تمسحي الزجاج، تستعمليه ال potager، عباكم ما شاء الله. قلت لكم فحفحت الدنيا الله الله. وهذه هي لهنايا، خلينا الحالة تنشف. كانت هي شوية لي طرشي وطوماطيش وحار وكامل، انا درت لهم تشكشوكه. ومن بعد تيك رانا قاعدين نقصروا انا ويما ونفطروا، وبابا تعيط مرت خويا راكم في الدار؟ نعم رانا في الدار. قالت لي سمحت بك جيتي اليوم عيد ميلاد خوك، راني جايبه ال pâtisserie وجاية ندير القهوة. قلنا لها مرحبا بك. جات اختي تانيك الاخرى، كل واحد واش جاب حاجة في يدو ودرنا الله الله. لهنا كنت غسلت هذوك الزوج كوفرتات الخفاف، كانوا ولادي تغطاو بيهم. فحفحت كاع الدنيا، ومن بعد زاد جا الماء، ايا سيقت كاع هذاك la cour برتو. للامانة والله ما قدرت نصور معكم كل شيء يا البنات، هاكم تعرفوا. يدمن، خطره يدخل واحد، خطره يدخل خويا، بابا مديلي اعطيني، يفرحوا كي يشوفوني في الدار parce que يظلوا وحدهم. هيا نبقى معاهم نقصر. لهنا كان بابا جاب لنا من الشجرة الباكور، شوفوا الله يبارك. ومرت خويا جابت الحق، جابت كاع صوالحها وجات دارت لنا قاعدة الله الله. قلت لها روح روح يا التعب، روح روح يا التنظيف العميق، الروتين التنظيف. روبلنا الحالة مع وليداتنا، جاو خياتي. كانت اختي جابت لنا هذا المحشي تاع بوسماعيل الله يبارك، خبزه تاع المسكوتشو وقهوة لاتاي. راكم تعرفوا محلاها لما نقولكم profitez في حبابكم اللي يحبوكم. شوفي الا كانت عندك غير العائلة الصغيرة تاع يماك باباك وخاوتك ونسا خاوتك وخواتاتك اللي يحبوك، هذو روحي وطبعي الباب كما يقولوا ناس الغرب، وحلي عليهم من الباب وضيفيهم وعارضيهم ودي اللي في يدك وروحي. اما هذو ما ديريش معاهم الحساب. بصح الا كانت العائلة الكبيرة، قلت لك الا كانت العائلة كبيرة والحيله ما كلاه، غير حكمي دارك، ما تروحي لحتى واحد وما تطبعي الباب على حتى واحد يقول لك واش جابها ويا حسرة والسخانه والسماطه ويحطوا منك العين. واكي تعرفي يا اختي عزي روحك يعزوك الناس. بالنسبة للوالدين روحوا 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 مادام والديكم حيين، خدموهم، نقيوا عليهم، طيبوا لهم، فرحوهم. هذا خبيز الكبار كاع يحبوا حاجة الخبيز وحاجه كما نقولوا حنايا هذه كوكا، هذه بيتزا، هذو العفايس اللي نديروهم حنا الصغارات. voilà هذه هي الخبزة تاع ال pâtisserie اللهم بارك. وهذو التاويل اللي جابتهم، هذو les jetables، هذو من ناقة الخيم اللي نبقاو نغسلو في الطباسه. معليش المهم كي تكون الضحك والقصره والله غير ما يهمش كاع التعب والشغل. فرحنا قصرنا فحكنا، ربي كما يقول لك يحنن القلوب. هذا مكان. وفي الاخير كان جا لي الزوج، parce que انا كنت déjà قعدت في دارنا، كان جا لي الزوج، جيت لداري ضربنا جولة الله الله. شط البحر تيبازا، ووليت لداري. كانوا خياتي باتوا للامانة، انا ما كملتش بت معاهم. دمتم في رعاية الله، ما تبخلونيش بال j'aime. سلام.